السلام عليكم. سلام. يمك شهد؟ انت ليش تخابر بوقتها راحت؟ خرب، ليش تكفرين انتي؟ الو، ليش تكفريني؟ شنو عود شنو معناته هاي؟ وحق الله من انا مثل غير تخبر بوقتها. مو كنت مشغول، كان والدي يمي هو ووالدتي، كنت مشغول بشغله. والله راحت وداتك. تالي يعني شنو تالي؟ ما تقدري تروحي لها؟ لا راحت طبت. انت ما تقدري تروحي لها؟ هي باكر تداوم وامها ما تداوم وياها. هسه انا ما علي، انا امها تداوم وياها، ادري بيها امها تداوم وياها. باكر ما تداوم. هي باكر ما تداوم؟ لا هي تداوم بس امها ما تداوم وياها. صدق؟ زين هسه ما تقدري تروحي لها؟ لا. ها؟ طبت قالت اريد اروح اقرا عندي امتحان. صدق؟ والله. زين تقدرين تدقين عليها انتي؟ ما عندهم تليفونها معاطل. على امها. موبايلها مغلق. على امها. ما عندي رقمها. شنو السالفة؟ والله انت كفرتيني، قاعد تكفرين بي، تدريني ولا لا؟ لا والله انت قاعد تحمين علي والله العظيم. ما امشي علي. والله العظيم شو عليك؟ ها يلا اسفين احنا. يا اقول لك خاف تجي عليك. مدز. ها؟ مدز علي بعد. خاف تجي هسه عليك. يلا. تدري شو تقولي لها؟ اقول. ها؟ ايش اقول لها؟ شو تقولي لها؟ قولي لها لا تدقين علي. شنو؟ لا تخليها تدق علي. ليش؟ انا باكر اشوفها. ها. زين؟ ان شاء الله. ها؟ ان شاء الله. انت شنو ان شاء الله تنصبين علي؟ ليش انصب عليك؟ ها؟ ليش انصب عليك؟ اه. والله. يلا عيون رحمة على ودي سدتي فاتي ما لا. ما سديته. ها؟ تسد. اوه انا ما اسد بوجهك. لا انت تسده. لا ما اسد بوجهك، شلون يصير؟ لا ما يخالف. يلا التليفون مو مالتي، يلا. يتسد فيك. سديه بوجهي. لا انت سده. لا والله ما اسده بوجهك. لا ما يصير. خرب راح اكفر الجماعة صاحوني، يلا خل اروح. سديه. انت سده. مو الجماعة قاعد جيتك اغاتي. جيتك اغاتي، جاي خادم اني. ابوي سديه رحمة على والديك، سديه. خرب الله. سديه. سديه. جاك اغاتي. سديه. سديه. سديه ما راح اكفر حتى. جايك اغاتي خرب ربك، جايك. جايك شو السالفة؟ بس خلينا نحكي ويا وادم. ايش بيك؟ جاك هسه جايك. سديه يا معودة خرب. يلا سدي. يلا سديه. سدي يلا. خرب ربي سديه ما لا. سدي سدي. يا سدي. سدي. الو. الو. سديه خرب الله، قاعد اسد فيه ما اعرف اسده. تسديه. سديه. سديه خرب اطلس القواد. هذا صعب ما اعرف ليه. سديه. خرب سديه. يلا. يلا باي باي. سديه. سدت. سديه خرب ربك. الو. الو. خرب ربك سديه. هاي خاطرك راح اسد. القوائم وش قاعد اطب على القوائم ليش ترب الرصيد.